السلام عليكم البنات. اليوم جبت لكم وصفة راح تعجب كامل العائلة، بطاطا la purée محشية باللحم مفروم بوجه ذهبي شهي والبنة ما نحكي لكمش. تعالوا نحضروها خطوة بخطوة وتشوفوا معايا طريقة تحضير بطاطا روعة، يعني ياكلوها صغار وكبار ما شاء الله. L'essentiel، اول حاجة هنايا غليت البطاطا، غليتها مليح، وهنايا في مقلة نقلي شوية بصل كما راكم تشوفوا، نحط لها شوية فلفل، تحبوا تزيدوا الحار، شوية viande hachée لحم مفروم، ونتبل بالملح، فلفل اسود وكمون وبابريكا حار وكركم. وتتبيل كيما حبيتو. L'essentiel، هنايا البطاطا بعد ما غلات مليح وهي سخونة نحط لها شوية زبدة وزوج حبات فرماج ونهرسها مليح مليح، نعبزها هكذا حتى ترجع لي la purée. تحبوا ترحيوها تقدروا. هنا ندهن ال moule تاعي بالزبده، وهنا نتبل هذيك البطاطا تاعي ليك بعد ما هرستها، ونتبلها بنفس التوابل اللي تبلت بهم اللحم المفروم. وهنا حبه بيض وعلبة ياغورت طبيعي، هادو هما اللي يزيدوا لها الهشاشه والخفه، تجي روعه ما شاء الله. même هذا نزيد ندير لهم شوية توابل، غير الفلفل الكحل وفلفل احمر، شوية ملح. انا ما درتش الملح puisque ال yaourt اصلا شوية مالح. L'essentiel، دوك هنايا نجيب البطاطا تاعي بعد ما هرستها كيما شفتوني ونحشيها بهذاك ال viande hachée هكذا، نديرها les boulettes هكذا حتى نكملوا. صدقوني هذه البطاطا جات روعة، خفيفة بنينة بنينة يعني، وليه ليه تكملوها، يعني أكلة صيفية ما شاء الله. تحبوا تحشيوها بال thon، بالدجاج râpé ثاني تجيو، علاش لا لا. وهنا نحط لها هذيك الخلطة تاع الياغورت واسمو عفوا والبيض، نغطيها مليح هكذا كيما راكم تشوفوا. نزيد ندير لها fromage râpé. Fromage râpé ديروا على حسب واش عندكم، تحبوا شيدا، تحبوا موزاريلا، اللي حبيتو، كل واحد حسب مقدور تاعو. ودوكا شوفوا لي هذا الوجه الذهبي كيفاش جا، والجبن كيفاش جا ذايب، وزدت زينتو بالزيتون والتزيين كيما تحبوا. اما من داخل البطاطا طرية والحشوه بنينه وتذوب في الفم، والله وصفه تستاهل التجربة. وفي النهاية اذا عجبتكم الوصفة ما تنسوش تدعموني ب like واشتراك، تخلوا لي في التعليقات واش رايكم، واش تحبوا تشوفوا في الفيديو الجاي، وبالصحه والراحة.